زين تعرف الخط السريع شلون بيه؟ اما ترى تليفوني بخط من القناة للرمادي. ايش بيك؟ انا يلا. هسه انا شو اسوي؟ شو ادوس؟ خلاص شعور يلا. يلا. ارفع تليفوني شوية راح ينكسر رقبتي. لا. شو صار؟ يلا. راح حمزة يقرا شعر مو انا. انا يلا خابر حمزة شوفه قل له تعال بالبث بشرفك. يلا يلا ابدي. يلا حمزة. خابر خلينا نقرا شعور. يلا. شفت الصار؟ شوف يلا ابلش. شفت الصار بينا بيوم الفراق، شفاك الجنة بس هم احترقنا. اي. بعد ما نعاتبك ظل سوي شو تريد، نعرفك ملتهي ومالك خلقنا. الله. يلا غني لنا يا سلام. لا بشرفكم لا. يلا غني لنا المفروض. راح خربوا الدنيا كلها. ها؟ بابا منا. منين؟ يلا غني لنا سلام بربك. شنو حاب تسمع؟ مال شو اسمه مال عذبنا الابعاد. لا انت ايش فيك من امس؟ اول الاغنية حبها والله. هو انا احبها بصوت ميثم. فنانة. ايه مطربه. غني لنا المفروض اعرفك من زمان. يلا. يلا. يجيني ضحك. لا والله. يلا. ميثم ايش فيك؟ العادي. هذا ميثم راح ادير التليفون عليك والله. الله.